دروب الرجاء. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج دروب الرجاء مع الشيخ الروحاني ابو علي الشيباني. اهلا بك ابو علي. اهلا وسهلا بك اخي الكريم، اهلا وسهلا. ابو علي، حدثنا عن توقعاتك لهذه السنة. شوف حبيبي، هذه السنة عندك جدا خطيرة. هذه السنة خلي يسمعون، خلي يسمعنا العالم. هذه السنة راح تكون جدا خطيرة، وخاصة اخواننا الصوماليين راح يسوون انقلاب جدا خطير. اخواننا الصوماليين راح ينقلبون، يسوون انقلاب بالصومال. ابو علي، اقاطعك وناخذ اتصال ونقول الو، تفضلوا، معكم الشيخ الروحاني ابو علي الشيباني. السلام عليكم ابو علي. عليكم السلام، اهلا اخي، احكي لي شو عندك. ابو علي، بدون زحمه، عندي جدي مريض عنده فقرات بظهره، شنو العلاج؟ جدك ايش قد عمره؟ 90 سنه. شوف حبيبي، هذه عندك تاخذ ورق العنب. شنو راح اسوي، دولمه؟ لا حبيبي، خلي اكمل لك. تاخذ ورق العنب وتدير عليه شوية كمون، بعضا من الكمون، قليلا من الكمون تدير عليه، وتدير عليه مي لبلبي، مي لبلبي تدير عليه وتخليه فوق السطح لمدة سنة و3 اشهر. تجي تلقى جدك ميت وتديرهن على قبره، وانا اسالكم الدعاء. ناخذ ويانا اتصال ثاني ونقول الو، تفضلوا، معاكم الشيخ الروحاني ابو علي الشيباني. السلام عليكم ابو علي. اهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. ابو علي، انا عندي مرض الزلنطح. انطيني اسمك واسم امك حبيبي. ساكت، ساكت ابن فخريه ساكت. اها، طيب والله اصبر لي. ساكت ابن من؟ ابن فخريه. شوف حبيبي، عندك ورقة وقلم؟ اي بلي بلي، عندي. اي حبيبي، السين ثلاث مرات والحاء 14 مرة والدال 89 مرة. هذني تضربهن في ثلاثة وترجع تقسمهن على اثنين وتطرح من عندهن ثمانية. شو يطلع عندك الناتج حبيبي؟ شوف شوف لي هذا شو طلع عندي، خريطة هنا هذا الناتج. والله ما ادري. دعوفه عوفه، شوف لنا غير اتصال، عوفه. اعزائي المشاهدين، ناخذ ويانا اتصال ثاني ونقول الو، معكم الشيخ ابو علي الروحاني، تفضلوا. السلام عليكم ابو علي. عليكم السلام، اهلا اخي، احكي لي شو عندك. ابو علي، انا عندي ابني بيجني ويقول هذا الجني ما يجيني لا الجمعة ولا السبت. شوف حبيبي، هذا ابنك الجن البي موظف. هذا ابنك تحطه بالغرفة وتقفل عليه الباب وتشوف لك روطة زينة مال رمان وتطيح له دق بالروطة، الجن راح يلم مستمسكاته ويطفر ان شاء الله، وانا اسألكم الدعاء اخي الكريم. ابو علي، اخر سؤال حتى نختم البرنامج، توقعاتك وراء هذا الفيديو، من راح ينزل هذا الفيديو، توقعاتك لاعزائنا المشاهدين. شوف، توقعاتي ورا هذا الفيديو، من راح ينزل هذا الفيديو هسه راح يجون جماعة تاج راسك، تاج راسك ابو علي، تاج راسك الروطة مال الرمان، تاج راسك الكمون. نعم اخي، ونلتقيكم ان شاء الله في حلقة جديدة من برنامج دروب الرجاء. مع السلامة.